السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إذن دور ربع النهائي من كأس العرب مثل ما شايفين، سعودية ضد فلسطين، الأردن ضد العراق، إمارات ضد الجزائر، سوريا ضد المغرب. المباراة راح تنلعب يوم الخميس 11 ديسمبر، استاد خليفة الدولي راح يكون الملعب، والساعة 5:30 بتوقيت دمشق. رسالة لخوسيلانا، بتمنى يشوف هذا الفيديو. العب نفس الطريقة اللي لعبت فيها قدام تونس. أول شوط اعتمد على الدفاع بس، وإن شاء الله محمد صلخدي يعمل نفس اللي عمله قدام تونس، نخطف هدف ونسكر. ما في يعني بصراحة يعني راح نجي يعني نجي نكذب على بعض. أي نعم ممكن تصير مفاجأة لأنه هاي كلها بطولة مفاجآت، بس هاي أسلوبنا لازم نعتمد عليه، اللي هو الدفاع وهجمات مرتدة سريعة. أغلب المنتخبات هيك بتلعب، إيطاليا هيك بتلعب، إيران هيك بتلعب، بحرين، منتخبات عالمية كمان هيك بتلعب. وإن شاء الله يصير خير وإن شاء الله نفوز. وعندي ملاحظة بسيطة، بتمنى خوسيلانا تعلم اللعيبة كيف يعطوا باصات صح، تمريرات صح، لأنه هذا مباراة خروج مغلوب مو دور المجموعات. يعني أكون أو لا أكون، بغلطة واحدة بنستقبل هدف ولا هدفين بيأثروا على مجرى المباراة كتير، ويمكن ندفع الثمن ونطلع برا. فما في مكان للغلط، وإن شاء الله لاعبتنا يكونوا مصحصحين منيح. والسلام عليكم.